كلنا طبعا عارفين المسلسل الكوري سكويد جيم واللي كسر الدنيا من حوالي سنتين واصبح اكثر المسلسلات مشاهده على منصه نتفليكس واتفرج عليه مئات الملايين من البشر وانبهروا بيه. طب لو قلت لك ان في مسلسل مصري اتعمل من حوالي 40 سنه وقدم تقريبا نفس الفكره اللي قدمها مسلسل سكويد جيم، وان المسلسل المصري ده قدم فكره الالعاب النفسيه بشكل افضل واقوى واكثر قيمه من المسلسل الكوري، فمع تجربه جديده ومراجعه السهره التلفزيونيه والتي تعتبر من افضل السهرات في تاريخ الدراما المصريه، وهي سهره بماذا تشتري النقود. السهره من بطوله عبد المنعم ابراهيم، محمد وفيق، هالة صدقي، رجاء الجداوي والعبقري وحيد سيف. بتبدا الحكايه في فندق بسيط في منطقه شعبيه وفقيره. الفندق بيضم مجموعه من النزلاء واهمهم هو عزيز الدويني المليونير المشهور صاحب محلات الذهب. طب ايه اللي يخلي واحد مليونير يسيب كل الجاه والعز اللي فيه ويروح يقعد في فندق بسيط زي ده؟ عزيز الدويني حقق كل حاجه، عمل فلوس كتير جدا لدرجه انه لو فضل يصرف كل يوم الافات لحد ما يموت فلوسه مش هتخلص. اتجوز كتير وعاش كتير وده كل حلاوه الدنيا الا حاجه واحده بس، وهي ان ربنا حرمه من الخلفه، وعشان كده قرر انه يسيب العز اللي عايش فيه ويروح يسكن في الفندق ده علشان يقدر يساعد الناس البسيطه ويحقق احلامهم من خلال الفلوس. لكن عزيز الدويني ما جابش الفلوس دي بالساهل، هو جاع واتشرد علشان يقدر يعمل كل الفلوس دي، وعشان كده ما كانش عاوز يديها للناس على هيئه هبه، هو كان عاوزهم يتعبوا ويشقوا ويجوعوا علشان ياخدوا الفلوس واللي هيقدروا يحققوا بيها احلامهم زي ما هو شقى وجاع بالظبط. وعشان كده قرر انه يعمل لعبه ويشترك فيها كل نزلاء الفندق، واللعبه هي عباره ان كل نزلاء الفندق اللي هيشاركوا في اللعبه لازم يصوموا عن الاكل والشرب لمده 6 ايام كامله، في مقابل ان اللي هيصوم الايام كامله هياخد 10000 جنيه، واللي هيصوم 5 ليه 6000، واربع ايام هياخد 4000، وثلاث ايام 2000 جنيه، ويومين 1000 جنيه، ويوم واحد مش هياخد حاجه خالص. ولو حد فيهم حب ياخد قطعه لحمه او بق ميه فهيتم خصم 500 جنيه من الجايزه. لعبه مجنونه، وبالرغم من جنونها وبالرغم من علم نزلاء الفندق بصعوبتها، لكن كتير من الموجودين قرروا انهم يشتركوا في اللعبه، وفعلا بدات اللعبه واتقفل الفندق على كل اللي قرروا يشاركوا فيها، واصبح انهم لازم يستحملوا صيام كامل عن الميه والاكل ولمده 6 ايام علشان يقدروا يفوزوا بالجايزه. لكن الموضوع صعب والمشاركين في اللعبه ابتدوا يحسوا بالجوع والعطش بدري جدا ومن اول يوم، وبقى اي واحد فيهم يتمنى ولو حتى بق ميه. فهل اللي اشتركوا في اللعبه هيقدروا يكملوها لحد الاخر ولا هينسحبوا؟ فيا ترى ايه اللي هيحصل؟ السينما او الدراما او المسرح هدفهم في الاساس هو التسليه وخلق حاله من المتعه للمشاهد، ولو شفنا بدايات الدراما او المسرح هنلاقي انها كانت عباره عن سكتشات قصيره وخفيفه، وكان بيتم عرضها من خلال بعض من الفنانين المتجولين بهدف تسليه المشاهدين، فالهدف الاساسي هو تسليه وامتاع المشاهد. فلو نجح اي عمل فني سواء كان عن طريق السينما او الدراما او المسرح في خلق الحاله دي من الامتاع، فاحنا ممكن نقول على العمل ده هو عمل ناجح. لكن لو حبينا نرتقي شويه واضفنا لحاله الامتاع دي فكره بتناقش قضيه مهمه، او بتسلط الضوء على نقطه مهمه في المجتمع، او بتركز على سلوك بشري ما، او بتحاول انها تعرض باي شكل من الاشكال فكره بتضيف لعقل المشاهد وتخليه يفكر ويسال، فاحنا هنا تخطينا مرحله المتعه لمرحله الابداع، وحولنا العمل الفني من عمل هدفه التسليه فقط فالمشاهد يتفرج وبمجرد ما يخلصوا ينساه، الى عمل فني بيخترق عقل المشاهد ويخليه يفضل ويفكر ويسال حتى من بعد انتهاء العمل الفني ده. وده بالظبط اللي بينطبق على السهره التلفزيونيه اللي بنتكلم عنها النهارده. وطبعا لو في حد بيتفرج عليا من الجيل الصغير فمش هيعرف يعني ايه سهره تلفزيونيه، لكن الجيل الكبير اللي زي حالاتي عارف يعني ايه، وعارف ان ليها قيمه كبيره جدا في الدراما المصريه. السهره التلفزيونيه هي عمل فني يتوسط المساحه ما بين الفيلم والمسلسل، فمن الممكن اننا نعتبره فيلم قصير لكن بيتم عرضه من خلال شاشات التلفزيون، وبيعتمد في الاساس على التقنيات اللي بيتم بيها تصوير الدراما التلفزيونيه. المهم ان العمل اللي هنتكلم عنه النهارده بيطرح سؤال مهم جدا، وهو بماذا تشتري النقود؟ سؤال قد يظن البعض انه سؤال سهل، لكن لما تتفرج هتعرف انه سؤال صعب جدا. السهره التلفزيونيه بتجاوب على السؤال ده من خلال 3 مراحل، واولهم هي مرحله عرض الشخصيات ودوافعهم، وبتتم عن طريق عرض قصص المشاركين في اللعبه. فعندنا مثلا سامح وناني اللي كانوا متجوزين في بيت سامح، لكن امه طردتهم بسبب مشاكل ما بينها وبين مراته، فهم حاليا بيدوروا على شقه وعلشان يقدروا يشتروها فهم محتاجين فلوس مش موجوده معاهم. وسلامه وكريمه اللي بيتهم وقع وفقدوا كل شيء ومش لاقيين مكان يقعدوا فيه هم واولادهم. ومدام زهوريه صاحبه الفندق اللي جوزها ضحك عليها وسرق كل فلوسها وعاوزه فلوس علشان تقدر تجدد الفندق من تاني. وحسن اللي عاوز فلوس علشان يقدر يعالج ابوه اللي هيموت لو ما عملش عمليه مهمه جدا. وعندنا هلال اللي عمل دوره الفنان وحيد سيف واللي يعتبر من اقوى الادوار اللي عملها في حياته، وهو شخص بخيل جدا وكل همه الفلوس. ومن خلال عرض الشخصيات اللي اتكلمنا عنها هنلاقي ان كل اللي موجودين في الفندق هدفهم الاول هو الفلوس، وان كل مشاكلهم ممكن تتحل بالفلوس. وبعد كده هننتقل للمرحله الثانيه وهي مرحله عرض دواخل الشخصيات، وهي المرحله اللي بنقدر من خلالها ان نغوص اكتر جوه الشخصيات اللي هتشارك في اللعبه. فهنلاقي شخصيه زي شخصيه مدام زهوريه صاحبه الفندق، وهي شخصيه شهواتها متحكمه فيها بشكل كبير، وده خلاها ما تقدرش انها تصمد قصاد الجوع، وابتدت كل شويه انها تاخد قطعه لحمه وبق ميه، مع علمها انها كده بتخسر كتير لان كل قطعه ثمنها 500 جنيه، وده خلى برضه شهوتها تتحكم في الجانب الاخلاقي عندها وخلاها تحاول انها تسرق الاكل. وهنلاقي برضه على النقيض تماما شخصيه الطفل حسن
اللي بيقدر انه يتحكم بشهواته بشكل كبير، وده خلى الجانب الاخلاقي عنده هو المسيطر على الجانب الشهواني. وده شفناه لما حب ياخد كوبايه ميه علشان ابوه ياخد الدواء، لكنه صارع نفسه وصارع شهوته علشان ما ياخدش بق ميه من الكوبايه من غير ما عزيز ياخد باله. وما قبلش برضه انه ياخد مساعده من عزيز الدويني غير لما تبقى المساعده دي لكل المتسابقين. فحسن هو شخص اخلاقه بتتحكم في شهواته بشكل كبير، وشخصيه سلامه رب الاسره المثالي، واللي عنده ايثار كبير واحساس بالمسؤوليه ناحيه اسرته، وده خلاه انه يدخل المسابقه ويتحمل الجوع علشان خاطرهم. فسلامه هو شخص غير اناني ما فكرش في نفسه ولا في الصعوبات اللي ممكن يقابلها في مقابل انه يحقق الامان لاسرته. وعلى النقيض تماما برضه هنشوف شخصيه انانيه جدا ومسلطه ومش بتفكر غير في نفسها، وهي شخصيه ناني وزوجها سامح. سامح زوج طيب مغلوب على امره، واللي حظه السيء اوقعه في امراه متسلطه وانانيه زي ناني، واللي رفضت انها تشارك في المسابقه لكن اقنعت جوزها انه يشارك فيها. ونيجي للشخصيه الاعظم في المسلسل وهي شخصيه هلال، والقام بيها الفنان وحيد سيف. هلال هو شخص بخيل جدا، هدفه في الاساس هو الفلوس. المثير جدا بقى في شخصيه هلال انه الشخصيه الوحيده من ضمن كل الشخصيات اللي ما كانش عاوز الفلوس علشان يشتري بيها حاجه، ما كانش عاوز الفلوس علشان يشتري شقه زي سامح وسلامه، او علشان يعالج حد عزيز عليه زي حسن ما كان عاوز يعالج ابوه، او حتى انه يجدد الفندق زي مدام زهريه. هو كان عاوز الفلوس لحبه ليها، كان عايز الفلوس لتكنيزها مش للاستمتاع بيها، او حتى لانه يحقق اي هدف غير جمع الفلوس بس. وفي وسط الاجواء دي المخرج بيبرز لينا حاجتين مهمين جدا، اولهم هو ائتلاف النعم. احنا ممكن في طوال يومنا نشرب ميه كتير وناكل اكل كتير وما نحسش بقيمه نعمه ربنا اللي متوفره لينا بكل سهوله، لكن لما نفقد النعمه دي بنحس بقيمتها. وده هنحسه لما نشوف مدى التلذذ اللي بيشرب بيه المتسابقين بق الميه، ومدى استمتاعهم بقطعه اللحمه، بالرغم انهم كانوا ممكن قبل كده يشربوا وياكلوا من غير ما يحسوا بقيمه النعمه ديت. والحاجه الثانيه هي تاثير الجوع على البشر. الجوع تقريبا بيلغي كل الصفات الادميه. الجوع بيخلي الانسان اناني ومش بيفكر غير في نفسه وفي سد احتياجاته، حتى لو هو ما كانش كده في الاساس، وحتى لو كان ده على حساب اقرب الناس ليه، زي ما نشوف المشاهد دي. ادي اول 500 جنيه يطير زي بعض. اشرب. خد لك بق. هو كل بقك ايه؟ اشرب. باللي شفايفك. هتشرب انت ولا اشربها انا كلها؟ بختك. الله. خلاص. يعني هتسيب اللعبة؟ طب ما تخليك كمان يوم يا حبيبي عشان نجيب شقة أحلى. وننتقل بعد كده للمرحلة الثالثة والأخيرة واللي هنجاوب فيها على السؤال الأهم، وهو بماذا تشتري النقود؟ الإجابة على السؤال ده ما ينفعش تبقى في المطلق، لأنها بتعتمد في الأساس على متغيرين اتنين، وهما دوافع الفرد وأخلاقياته. فهنشوف في حالة صاحبة الفندق الفلوس ما اشترتش ليها حاجة خالص، لأنها خلت شهوتها تتحكم فيها فضيعت الفلوس كلها. وهنشوف حسن برضه قدر يحقق هدفه انه يساعد ابوه، وده لان دفعه كان اقوى واخلاقياته هي اللي كانت متحكمه في تصرفاته، وده اللي خلى عزيز الدويني يديله الجايزه بالرغم انه ما كملش لحد الاخر. والاهم من ده ان الفلوس قدرت تساعد حسن وتشتري حياه ابوه، لكنها ما قدرتش تشتري حسن نفسه وتخليه يبيع اخلاقه ومبادئه. الفلوس برضه قدرت تشتري راحه سلامه وعيلته، وساعدتهم انهم يشتروا الشقه اللي هم عاوزينها. هي مش الشقه اللي كانوا بيحلموا بيها، لكن الشقه اللي تسترهم، وده لان هدفهم في الاساس كان الستر. والفلوس برضه قدرت انها تشتري حريه سامح وتخلصهم من ست متسلطه وانانيه زي ناني. ونيجي للشخصيه الاهم في المسلسل وهي شخصيه هلال. هلال كان ليه مشهد مصدر سين في الحلقه لازم تشوفوه لانه بيشرح حاجات كتير، وهو المشهد ده. لا مفيش فايده. لازم اخد برضه شويه اللي شاريهم. معقوله افرط فيكم؟ لا كده هنزلوا كلهم اضيع فيها. دي فلوس يا ناس، دي فلوس عالم. حرام دي بتقول 50 جنيه. لا انا عايز ب2 جنيه ونص. يلا نبعزق. ما انا ايدي مخرومه حقيقي. يا خلي النص جنيه ده خليه عاوزه بعدين. هلال كانت الفلوس عنده اهم من روحه ونفسه، لكنه في الاخر خسر الفلوس وروحه ونفسه. هلال بالرغم ان هو المتسابق الوحيد اللي كمل لحد اخر اللعبه فيعتبر بالطبيعي انه الفايز الوحيد، لكنه برضه في نفس الوقت هو الخاسر الوحيد. باختصار شديد الفلوس ممكن تشتري شقق وعربيات وحاجات كتير من متع الدنيا، لكنها ما تقدرش تشتري الشجاعه او الصدق او النبل او الامانه. الفلوس ممكن تشتري الرخيص لكنها مش ممكن ابدا تشتري الغالي. وبس كده. سلام.